من العدد الكبير؟ 9. شنو أسوي هسه؟ أشيل 9 وأحطها بعقلي وأطلع 3 وأكمل عد 9 10 11 12. إذن الجواب هو 12. أحسنت. صفقة لأبو الفضل. 8 زائد 4 يساوي مربع. من العدد الكبير جوليا؟ 8. شنو أسوي؟ أحطها بعقلي أطلع 4 أكمل عد 8 9 10 11 12. أحسنتي، كتبي الجواب 12. صفقة جوليا. لي أقرأ العدد. 8 زائد 2 يساوي مربع. يلا اجمعي لي. من العدد الكبير؟ 8. شنو أسوي؟ أحلي بعقلي وأطلع 2 وأكمل عد 8 9 10. إذن الجواب 10. أحسنت. صفقة لإيليا. أقرأ العدد. 6 زائد 5 يساوي مربع. من العدد الكبير؟ شنو أسوي؟ أحطها بعقلي وأطلع 5 6 7 8 9 10 11. أحسنتي. صفقة لانا. 7 زائد 4 يساوي مربع. من العدد الكبير؟ 7. يلا. أجيب 7 وأحطها بعقلي وأطلع 4 وأكمل عد 7 8 9 10 11. أحسنت. صفقة لمحمد. لارا. 9 زائد 3 يساوي مربع. يلا أحط 9 عقلي وأطلع 9 10 11. أحسنتي. 12. يلا ممتاز. صفقة لارا.